اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم حبايب قلب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا ريت لو اول مره تشوفوا قناتي تنزلوا تشتركوا من الزرار الاحمر تحت الفيديو وتفعلوا لي زر الجرس وتختاروا الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلكوا اشعار بيه وتشوفوني ان شاء الله. دي الاوضه بتاعتي، اكيد وحشتكم زي ما هي كانت وحشاني. بس كان نفسي ارجع لكم بيها وهي شكل جديد وحاجه جديده تانية خالص. بس قدر الله ما شاء فعل، واكيد ربنا يعني عايل لي الأحسن. دايمًا ما بازعلش على الحاجات دي، دايمًا باقول خير وفي أحسن وفي حاجة ربنا يعني عاملها لي أحسن. أكيد ربنا ما بيعملش حاجة وحشة، أكيد سايب لنا الحاجة الأحسن. أنا كنت يعني من شهرين كده، بيتهيأ لي من شهرين أو شهر ونُص، كنت فضّيت معاكم الأوضة دي وفضّينا الأوضة بحيث إن أنا هاغيّر فيها شوية حاجات وهاعدّل فيها شوية حاجات وهاعمل فيها كده حاجات كتير يعني. المهم رجعتها ووديتها للراجل، الراجل اجى اخدها وعلى تمام ان احنا اتفقنا انا عايزه اغير فيها حاجات معينه، فاتفقنا على السعر واتفقنا على كل حاجه، وبحيثها بدأنا خلاص ان احنا هنبدأ خلاص نشتغل. لقيته مثلا مر اسبوع ولا حاجه وقال سعر تاني خالص خالص خالص. الأوضة محتاجاه يعني، قال لي سعر كبير جدا. ده انا لو اشتريت أوضة مش هتبقى بالتكلفة اللي انت عايز تغير لي فيها الأوضة. انت اصلا يوم ما جيت وشفت الأوضة وأخدتها قلت حاجة تانية خالص. يعني انت قلت هتتكلف 1 2، وعلى أساسه احنا اتحركنا، وعلى أساسه ان انت جيت أخدت الأوضة، وعلى أساسه ان انت عملت الحاجات دي كلها. فجأة لقيت الكلام اتغير، وفجأة لقيت اللي هو يعني الاتفاق اللي احنا متفقين عليه كله اتغير، كله اتغير اتبدل. معرفش ايه السبب. المهم ان هو اقنعنا ان الاوضه احسن لي ان انا ابيعها، ولما يعني لما تتباع يعني نعمل اوضه جديده. على اساسه قلت له تمام خلاص، ما دام انت شايف ان هي كده، قال لي كده احسن، وممكن تجيب لك مبلغ كويس وهيبقى في حاجات بسيطه خالص ان احنا نعمل اوضه من اول وجديد، وبالاوض يعني بالستايل اللي انت عايزاه وكل حاجه. الأوضة أصلًا أنا كنت حابة أغيّر فيها اللون، كان فيها قُيَم كتير كده، خشب كتير وحاجات كتير يعني بيسموه قُيَم. فأنا كنت عايزة أشيل القُيَم دي لإن هو الstyle بتاع الأوضة كلاسيك شوية، فأنا كنت حابة إن أنا أخلّيها modern شوية. هاغيّر لونها، كنت حابة أشيل القُيَم الكتير، كنت حابة كمان أغيّر لون شكل السراحة. وكنت كمان عايزة أعمل كابوتينيه للسرير. فالحاجات دي كلّها هو لمّا أنا قُلتها له هو قال لي مبلغ، وعلى أساسه إحنا اتحرّكنا على المبلغ ده. وبس أنا تمام يعني الحمد لله، الحمد لله إن أنا أصلًا ما اديتوش الفلوس، ما كنتش لسه اديته الفلوس. فلو كنت اديته الفلوس كان زماني أنا اللي باجري وراه دلوقتي على أساس إن أنا عايزة فلوسي، فالحمد لله. المهم زي ما قُلت لكم جه واختلف وقال لأ، والأوضة عايزة كذا. أنا كنت حاطط حاجة في دماغي ولمّا جيت ورُحت وقعدت أسأل وحاجات زي كده، الحاجات اختلفت خالص والأسعار غليت جدًا. يعني حتى أنا قُلت له لو حتى يوم ما تغلى هتغلى 1000، 2000، مش هتتنتر النترة اللي أنت نترتها لي دي. دي طلعت خالص، خالص، يعني طلعت خالص منّه خالص يعني. فقُلت له: "طيب أنت شايف إيه دلوقتي؟" خلاص أنا ممكن آجي آخد الأوضة وأرجّعها وخلاص ما فيش أي مشكلة. ولمّا يبقى معايا المبلغ دوّة هنتحرّك على أساسه. قال لي: "طيب أنا عندي فكرة كويسة، إيه رأيك لمّا نبيع الأوضة وبفلوس يعني بالفلوس بتاعتها ممكن نكمّل حاجات بسيطة ونعمل أوضة تانية خالص modern من أول وجديد." فقُلت له: "طيب تمام." على أساس طيب أنت تسعّرها لي طيب وقُل لي يعني هي الأوضة هتتباع بكام عشان أعرف أنا هابيعها والّا لأ، يعني السعر هيعجبني والّا لأ. قال لي: "تمام." قال لي السعر، قُلت له: "تمام حلو أوي، يعني أنا يوم مثلًا ما نعمل أوضة جديدة مثلًا هتبقى يعني أنت عايز كام على المبلغ دوّة عشان خاطر تعمل." قال لي كذا، قُلت له: "تمام، تمام جدًا." في أوضة جديدة وبتاع، فتمام جدًا، فاتفقنا على كده. قُلت له: "خلاص خلّي بقى الأوضة عندك، اعرضها للبيع بالمبلغ اللي أنت قُلت عليه دوّة، ووقت ما ييجي لها حد يعني عشان يشتريها وكده، خلاص كلمني ونشوف الموضوع هيوصل لإيه." تمام، تمام. واتفقنا وعدّى أسبوع، عدّى أسبوعين، عدّى 3، عدّى شهر، وجه قال لي إن الأوضة جالها بيعة. طيب تمام.
بس في مشكلة، إيه المشكلة؟ إن البِعلة جات في الأوضة مش بالسعر اللي أنتِ يعني مش بالسعر اللي إحنا اتفقنا عليه. قُلت له: "مش فاهمة يعني إيه مش بالسعر اللي إحنا اتفقنا عليه؟" قال لي: "يعني اللي عايز ياخد الأوضة عايز قال فيها سعر." قُلت له: "هو اللي بييجي يشتري الأوضة هو اللي بيقول السعر فيها والّا المفروض أنت اللي بتقول السعر وعلى أساسه بنتحرّك، على أساسه بقى بييجي يشتري وبتاع." قال لي: "والله أنا ده اللي قدرت إن أنا أوصل للسعر ده معاه." قُلت له: "طيب تمام، السعر إيه؟" قال لي: "كذا." قُلت له: "لا، لا، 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 لأ، أنت بتهزر، يعني أكيد بتهزر، أنت موّتها لي، أنت كده موّتها لي، أكيد كده أنا هاخسر الأوضة وهاخسر الخشب بتاعها، هاخسر كل حاجة، أنا لا كده في إيدي هاعمل أوضة ولا كده في إيدي هاعرف أغيّرها، يعني أنت عقّدتها لي في الأول لمّا قُلت لي إحنا مش هنعرف نغيّرها." دلوقتي لمّا تيجي لها إن هي عايزة تتباع وإحنا متفقين على سعر وأنت قايل سعر فيها فجأة فحسيت إن الدنيا كده مش مضبوطة، إن هو بيلاعبني، اللي هو عمّال أنا مش فاهمة، بس اللي أنا وصلت له إن هو فعلًا بيلاعبني، عايز يضحك عليَّ، عايز ياخدوا الأوضة، عايز يبيعها بالسعر اللي هو قال لي عليها بس هو هيكسب فيها هو، ياخد بقى النُص ما ياخدش النُص، ما أعرفش هو كان عايز إيه بالضبط، أو إيه تفكيره، أو ليه عقّد الدنيا فجأة. تمام، قُلت له: "طب خلاص أنا بُكرة هابعت حد ياخد الأوضة." قال لي: "إزاي ومش إزاي، ده أنا فين وفين لمّا جِبت لِك دوّة عشان يشتريها، وفين وفين لمّا أقنعته وما أعرفش إيه وبتاع." قُلت له: "خلاص أنا مش عايزة، أنا خلاص صرفت نظر ومش عايزة، أنا عايزة الأوضة بتاعتي." قال لي: "طيب إيه اللي يرضيكِ وإيه الحل اللي أنتِ عايزة توصلي له، طب وإيه المبلغ اللي أنتِ حاباه وإيه مش عارفة إيه وإيه كام وقعدنا بقى في جدال. قُلت له: "أنا مش عايزة أوصل لأي حاجة، أنا عايزة الأوضة، أنا هابعت حد ياخدها بُكرة وخلاص، أنا مش عايزة لا أبيع ولا عايزة أشتري ولا عايزة كمان أعمل، ويوم ما أفكّر أعمل أو يوم ما أفكّر إن أنا أضبّطها مش هيبقى عندك أنت تاني خالص، لإن أنت كده بتحسّسني إن أنت بتضحك عليّا، بتلاعبني، اللي هو ما أعرفش أنت عايز إيه." المهم من هنا لهنا وصلت إن أنا بعتّ فعلًا أخدت الأوضة وقُلت مش هاغيّرها. وقُلت خلاص أنا هاسيبها زي ما هي كده لمّا يبقى معايا المبلغ اللي أنا أعرف إن أنا أغيّرها، ومش عندي ده خالص، عند بني آدم تاني وهاسأل، لإن أنا المرّة دي ما سألتش، حتى أنا لمّا هو جه أخد الأوضة، هو جه أخدها وأنا أخدت على الكلام بتاعه، الكلام بتاعه كان كويس جدًا ما كانش فيه أي حاجة، وعلى أساسه اتكلّمنا، والأوضة حصل عليها مشاكل كتيرة، حصل عليها كلام كتير الفترة اللي كانت فاتت دي. فأنا ما سألتش، أنا كان الشخص ده وخلاص، ما سألتش بقى أي حد تاني، اللي هو أنا كان لازم أسأل عند 1 وعند 2 وعند 3 وعند 10 لحد ما أوصل للحل اللي يناسبني أنا مش يناسبه هو. فزي ما قُلت لكم قدّر الله ما شاء فعل، والحاجة طبعًا مش لازم إن أنتِ حسيت يعني أنا حسيت كده لفجأة أو للحظة إن كل حاجة هتروح، الأوضة هاخسرها، هاخسر كل حاجة، ليه؟ عشان خاطر ناس عديمة الضمير ما بتعملش أي حاجة بضمير ما فيش ضمير أصلًا، الضمير بتاعهم ميت أساسًا، كدابين، منافقين في شغلهم، عايزين يطلعوا بقرشين من ورا أي حاجة، المهم مصلحتهم هم مش مصلحة غيرهم أبدًا، ولا بيفكّروا في أي حد غيرهم هم، مش مهم سُمعتهم، مش مهم إن هم يكونوا يعني ليهم سُمعة والسُمعة بتاعة الناس دي برضه الحاجات دي بتبقى سُمعة برضه، إن هو أنتِ عملتِ عند حد كويس، فبتقولي ده كويس وأسعاره كويسة وعمل لي حاجة نضيفة وعمل لي، وعمل لي، وعمل لي، أما هو حسيت كده إن هو مش فارق عنده أصلًا سُمعته أساسًا، هو فارق عنده القرشين اللي هياخدهم وهيضحك عليَّ فيهم من بيع الأوضة، لإنه لو كان حابب يعمل الأوضة كان عملها، وهو كان متّفق إنه يعملها بس فجأة غيّر كلامه، ف يعني المهم الحمد لله، الحمد لله إن أنا وصلت للحل دوّة ورجّعت الأوضة بتاعتي. آآ هاقول لكم مش زعلانة، لأ أنا زعلانة، زعلانة إن قعدت كتير أوي وكان نِفْسي إن هي ترجع حاجة تانية وشكل تاني، بس في نَفْس الوقت باقول الحمد لله وقدّر الله وما شاء فعل، ويمكن الحاجات دي أحسن لي، يمكن ربنا شايل لي الأحسن، يمكن قُدّام أجيب الأحسن بكتير، يمكن آآ يعني يمكن حاجات كتيرة، حاجات كتيرة أوي قعدت أفكّر فيها يمكن، بس اللي أنا وصلت له إن الحمد لله إن أنا ما خسرتش الأوضة، وما خسرتش الخشب بتاعي، وما خسرتش لإن الخشب ده خشب نضيف وحاجات نضيفة، حاجات معمولة عمولة مش حاجات أنا شارياها كده وبس، فحاجات نضيفة وخشب نضيف، فما كنتش حابة إن أنا أخسرها. قُلت يوم ما أفكّر إن أنا أغيّرها، هاغيّر لونها، هاغيّر الحاجات اللي فيها، كان بُصّوا أنا القُيَم اللي هي في السرير، اللي هي الحاجات الكتيرة اللي في السرير دي، كان نِفْسي أشيلها كُلّها، آآ
كنت حابة ان انا اعمل السرير الوش دوت كابوتونيه والظهر كابوتونيه. كان نفسي اشيل السراحة خالص واحطها، يعني اخلي الازاز بتاعها للحيطة، يعني يتركب في الحيط كده والسراحة لوحدها تكون منفصلة عنه. كنت كمان عايزة اعمل مرايات في الدولاب، او كابوتونيه. يعني كنت عايزة اغير، فاهمين، واشيل القيم الكتيرة اللي على السراحة من تحت دي. ده بيبقى خشب كده صغير، بيبقى هما لازقينه. فانا الحاجات دي كانت موضة على زمن ما انا كنت اتجوزت يعني، فكانت موضة. دلوقتي ما بقتش موضة، والاوضه حاساها كلاسيك شويه، فكنت حابه ان انا اغيرها المودرن شويه. مش حابه يكون في حاجات كتيره قوي عندي في البيت كلاسيك كده، فكنت حابه ان انا اغير. فطبعا قدر الله ما شاء فعل، وبتعملي كل حاجه بتبقى بحساب، وكل حاجه بتبقى مكتوبة، يعني ان انت تعملي ده وما تعمليش ده، وان في حاجة ما تكملش للآخر، في حاجة تكمل، في حاجة تتعمل. ف اكيد طبعا، اكيد طبعا ده خير بالنسبة لي، واكيد طبعا ان انا فكرة ان انا ما خسرتش الأوضة، وان هو ما ضحكش عليا، وان هو ان انا ما سمعتش كلامه واستسهلت كده وقلت له خلاص بيعها بالسعر اللي انت شايفه وبتاع، وما خسرتهاش. انا حاسة ان انا دي حاجة، دي مكسب أنا طلعت بيه يعني. فالحمد لله، الحمد لله، وقدر الله ما شاء فعل، ويمكن قدام نعمل الأحسن والأحسن والأحسن. ومع مع الصبر، ومع الصبر أكيد كل حاجة بتحصل وكل حاجة بتتعمل، فنصبر إن شاء الله بإذن الله هنعمل الأحسن. المهم، الأوضة طبعا بقى كانت، هو الأوضة كانت جاية امبارح. لا، الأوضة كانت جاية امبارح، الأوضة كانت جاية امبارح بالليل. خالتهم عملوها لي كده، يعني حطوا لي بقى السرير الناحيه دي والسراحه الناحيه دي، وكمان حطيته الدولاب الناحيه التانية ورا الباب على طول. هو قفل نص البلكونه كده شويه بس تمام، هي بتفتح وبعرف ادخل واطلع براحتي. حسيت ان كده النظام حلو شويه، بدل ما انا قافله الشباك وكانت البلكونه بس اللي شغاله وكده، فحسيت ان كده النظام احسن ليا شويه. وكنت كمان يعني منضفه الاوضه ومسحها وكده قبل ما الخشب يجي ويتنضف، عشان خاطر الحته تفضل، يعني تفضل نظيفه. الهدوم بقى بتاعتي كلها، انا كنت بقى شايله معاكم الهدوم كلها، وكنت اصلا يعني كان في كل مكان كده شويه هدوم يعني. جبتهم كلهم زي ما انتوا شفتوا في الاول كده، الهدوم حطيتها على الشماعات، وبعدين جبت الهدوم التانية. شلت بقى البيجامات والعبايات البيتي والحاجات دي كلها عشان تتطبق، وفي هدوم تانية انا حطيتها على كان الكرسي عشان احطها على شماعات. وحاولت ان انا ما كروتش الدنيا حواليا عشان اعرف اشتغل بنظام. يعني كل حاجه في مكانها، يعني اجيب الهدوم احطها على الشماعات، اجيب المفارش اطبقها واحطها مكانها، الفوط اطبقها واحطها مكانها، الدفايات نفس القصه. ما حبيتش ان انا اكركب الدنيا حواليا في الاوضه، مش هعرف اتحرك ولا هعرف ابدا منين وما ابداش منين. فحاولوا لما تيجي ترتبوا حاجه، آه، تبدأوا واحدة واحدة، يعني تظبطوا الدنيا حواليكوا الأول كده، وبعد كده تبدأوا. ما تكروتوش الدنيا حواليكوا، صدقوني هيبقى دماغكم مش مركزة، اللي هو انتوا مش عارفين تحطوا ايه فين وفين ايه وحاجات كده يعني. فلازم تنظموا الدنيا كده وتظبطوا الدنيا. المهم، بعد ما خلصت ترتيب الدولاب خالص، جبت كده كمان الحاجات بتاعت السراحة كلها. بعد ما مسحتها وفرشتها، جبت حاجات السراحة كلها كنت حطاها كده في الشنطة دي، كانت واخدة الحاجات كلها. وكنت مفضيه الادراج قبل كده، وشايله الحاجات كلها اللي ملهاش لازمه خالص فيها، وهم حاليا فاضيين كلهم، مفهومش حاجه يعني. فيهم شويه حاجات بقى، طرح وحاجات وكلام من دوت اللي انا حطيته برضو. وجبت كده الحاجات، كل الحاجات دي كانت متطربه. كل ما بطلع حاجه بمسحها قبل ما احطها، عشان كانوا متطربين، كانوا زي ما هم في الشنطة دي، فكانوا متطربين. كنت لما بحتاج حاجة بطلعها من الشنطة وبعد كده احطها تاني. وبعدين المنظم اللي هناك ده كنت حاطة فيه كل الحاجات اللي انا بستخدمها، بحيث ان انا ما اقعدش افتح في الشنطه واقف في الشنطه كتير. فكان المنظم شكله يعني كان منظم لي الدنيا شويه. زي ما انتوا شايفين كده، كل الحاجات اللي كانت في الشنطه طلعتها واحده واحده وحطيتها ومسحتها وحطيتها مكانها تاني. هاجي بقى دلوقتي على الكومودينو كمان، يعني هلمعه وهفرش عليه الفرش بتاعه، واجيب المفرش احطه عليه وخلاص على كده. زي ما قلت لكم، انا تحسوا ان الاوضه هاديه شويه، بحيث ان ما كانش فيها حاجات كتير، وكانت هاديه معايا، ما كانش فيها كراكيب ولا كان فيها اي حاجه، كنت شايله كل حاجه من عليها. ما كانش فيه غير بس اللي هم ايه بيقولوا عليهم اسمهم ايه، يعني المخدات والمراتب والحاجات دي اللي كانت في الاوضه بس. وهم لما جم وفرشوا لي العفش، فهم اللي حطوا لي الحاجات دي فوق وكده. فما كانش فيه بقى هدوم ولا كان فيه كركبه ولا كان فيه اي حاجه خالص. هلمع كمان بقى معاكم السرير.
انا حطيت هنا اللحاف، حسيته هنا اشيك بكتير، يعني حسيته هنا مالي كده السرير، تحسه مالي مركزه. غير السرير التاني صغير شويه، فتحسوا ان اللحاف كبير قوي عليه. فقلت بقى هجيبه احطه مكانه هنا على السرير هنا. وبصراحة الجو برضو بالليل بيبرد شوية. البطانية اللي هي الخفيفة دي خفيفة، فكنا يعني كنا بنستخدم بطانيتين من الخفاف دول، وبجد كان الجو تلج بالليل تلج. وبعدين انا من الناس ان الجو ساقعة وانا كمان بتغطى ومشغلة مروحة فوق ومشغلة مروحة تحت، يعني بصوا انا كده، انا حاسة ان انا ببقى بحب انا صوت المروحة، ما بحبش انام غير عليه. والجو ساقع بس انا ما بحبش انام غير على صوت المروحة. الأوضة طبعًا بقى هتحتاج سجاد وهتحتاج ستاير، لإن كل حاجة إحنا كنا شيلناها من الأوضة على أساس إن كانت حاجة تانية خالص، بس الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. فإن شاء الله هنشتري لها بقى سجاد جديد ونشتري لها ستاير جديدة وأوضتي حبيبتي وحشتني، وأكيد وحشتكم كمان وحشكم شكلها. هنا كده جولة بعد ما خلصت أهو. في مكان كتير، في مكان كبير قصدي جنب قدام السراحة والسرير، او المكان ده هجيب له سجادة، والمكان هنا برضو قدام الدولاب هجيب له سجادة. زي ما قلت لكم الدولاب قفل يعني حتة بسيطة كده من البلكونة، بس هي يعني تمام، انا بعرف ادخل واطلع براحتي من على البلكونة انشر وبتاع، فتمام يعني هي مش معنداني في حاجة. والمكان ده هنجيب له سجادة صغيرة كده وكمان عايزة اجيب طابلوهات فوق السرير، عشان العارضة اللي ورا السرير دي كلها فاضية. عايزة اجيب طابلوهات هناك، وهجيب ستارة كبيرة بطول المكان ده كله، اللي هو عند الشباك والبلكونة بالطول ده كله. وهنا كده حطيت الدولاب في المكان ده. بصوا هو هنا كده كويس، واخد العارضة كلها زي ما قلت لكم، قافل بس ضلفة واحدة، والضلفة التانية ما بتقفلش، هي فاتحة دايما كده. فتمام، هو مش مضايقني في حاجة، ولما تيجي الستورة يعني هتداري الشكل ده كله، فهيبقى شكلها كويس ان شاء الله. لو وصلتوا بقى معايا لاخر الفيديو، متنسوش تحطوا لي لايك وتكتبوا لي كومنت حلو كده عشان يشجعني اني اكمل في القناه. ويلا مع الف سلامه، ونتقابل في فيديوهات احلى واجمل باذن الله. متنسوش تحطوا لي لايك، ومع الف سلامه.